بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين يعرضون عن الكتاب والمشركين منفكين حتى تعلمهم البينات رسول من الله يسلك ربك حياة فيها قدر بينما ما كفر الذين اوتوا الكتاب استكبارا بعمدا مبينا وما كان الانسان يعبد الله متسنه به يامر وعود بالصلاه ويؤتوا الزكاه وصلاه مبينا ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها اولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا ويصالحات أولئك هم خير البرية جزاهم بسالتهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورسوله ذلك لمن خشي ربه. मौलाना आप आखिरी में ख़त्म कीजिए मौलाना, आप आखिरी में والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها فقد زكاها من دساها كذبت ثمود بالتقوى